شاب بيزور الجن وهو قاعد لوحده في البيت بالليل بشكل مفاجئ، وبيبدأ يعمل معاه حاجات مرعبة. أبطالي وبطلاتي هلا والله، عاملين إيه؟ وحشتوني جدا. قصتنا النهاردة بتتكلم عن الجن زائر الليل، فمستعدين لجرعة الرعب دي؟ تمام يعني؟ طب يلا نبدأ. انا بنزل الفيديو ده وعلى امل ان احنا نساعد طفل صغير امه قلبها وجع عليه. بص يا معلم، انا ولا طالع امثل قدامك ولا انا شيخ، بس انا اقول لك على كلمه: الفلوس اللي بتطلع لربنا بيرجع معاها ستر وصحه ورزق واسع. هو جاي معاك انك هتشوف فيديو كوميدي ولا هلس ولا حاجه، اقلب بسرعه والله. بس انت لو هتساعد لوجه الله يعني بالله عليك لا تكمل الفيديو. المره الثالثه يا جدعان بقول في واحد طفل صغير تعبان يا جدعان، ما حدش يقول لي كلم مشاعر. كلمت الناس كلها ما فيش حد اقسم بالله استجاب فيهم غير الحسن. يوسف كان محتاج 600,000، انا نزلت فيديو والحسن نزل فيديو، يوسف بقى محتاج بالظبط 150,000. فيا جدعان احنا بنساعد طفل يا جدعان، دي تجاره مع ربنا. التجاره اللي مع ربنا دي دايما ربحانه. فيا جدعان اللي عايز يساعد واللي مش عايز يساعد يعني براحته. انت تقدر تساعد بكذا طريقه، انت يا عم معكش، انت تقدر توصل الفيديو لغيرك وهتلاقي الناس دي بتساعد ودي بتساعد ودي بتساعد، بس على الاقل اعمل اي حاجه، خد اي خطوه. فانا عملت اللي عليا، فاضل بالظبط 10 ايام اقسم بالله لحد ما الدنيا تكمل. كل يوم هطلع اتكلم معاكم لحد ما نخلص الموضوع ده. المره دي انا هتكلم بالتحديد عليك يا سويسي، بعد اذنك اتكلم عن يوسف. انا ذكرتك انت. صاحب القصة بيحكي وبيقول: أنا محمد من مصر وتحديدا من طنطا، وعمري 23 سنة، وقصتي مع الجن حصلت وأنا عمري 21. وعلشان تفهم القصة لازم تعرف طبيعة حياتي والبيت اللي أنا عايش فيه. أنا شخص كنت في الفترة دي لسه سايب الشغل، وكنت وقتها في حالة زعل واكتئاب. دايما كنت ببقى سهران طول الليل من كتر التفكير، وأول ما يجي النهار بنام. أما بالنسبة للبيت بتاعنا فأنا ساكن في منطقة شعبية عادية جدا، ولكن الشارع اللي انا فيه تحديدا ده كان دايما بيتشاف فيه حاجات مرعبه زمان. يعني مثلا موقف من المواقف ان اوقات لما كان حد بيعدي من على الشارع ده بالليل كان بيلاقيه مقفول بشبكه سوداء، شبكه اشبه بخيوط العنكبوت، ولكن مستحيل تشوف من وراها اي حاجه. وكانت الشبكه دي ما تتشالش غير لما الشخص ده يقرا عليها قران، وقتها كانت بتختفي. وبرضه كان عندنا في قلب الشارع زمان خرابه او بيت مهدوم مرمي فيه زباله. المهم المكان ده في يوم من الايام راجل اتهم زوجته اتهامات وحشه جدا في شرفها، فالست اتجننت من اللي سمعته ومن زعلها دخلت الخرابه دي وخدت معاها جاز وكبريت وولعت في نفسها. الناس وقتها اتلموا حواليها وحاولوا يلحقوها ولكن ما قدروش، والست راحت عند اللي خلقها. ومن بعد الموقف ده بقى كل يوم بالليل أهل الشارع يسمعوها بتصوت في الخرابة، بالرغم من إنهم كلهم كانوا حاضرين جنازتها. فمن وقتها والخرابة اتلبست. ولكن دلوقتي مع كتر الناس ودخول الكهرباء الحاجات دي ما بقتش موجودة، أو أنا اللي كنت فاكر كده. أنا ساكن أنا وعيلتي في دور أرضي، وبنام لوحدي في الأوضة اللي على الشارع، بنام جنب الشباك على طول. المهم في ليلة من الليالي وأنا قاعد عادي لوحدي في الأوضة بالليل، لقيت شباك الأوضة عندي حد بيخبط عليه. الكلام ده كان في حدود الساعة 3 بالليل، وأنا كنت الوحيد اللي قاعد وأهلي كلهم كانوا نايمين. فسألت وقلت: مين اللي بيخبط؟ لقيت الشباك مرة تانية حد بيخبط عليه. فسألت مين تاني وبرضه محدش بيرد. فقمت وجبت حاجة دافع بيها عن نفسي وفتحت باب الشقة ببطء وطلعت جري ببص على الشباك، ولكن ما لقيتش حد. فاستغربت وقلت: مستحيل، مش معقولة اللي خبط ده يكون لحق يبعد. ومشيت ادور شمال ويمين وانا شايل في ايدي الشيء اللي هدافع بيه عن نفسي، ولكن ابدا ما لقيتش حد. فكنت هتجنن، ولكن خلاص هعمل ايه يعني. خدت بعضي ودخلت تاني على البيت، وبعد شوية مش كتير الفجر أذن. ومن بعديها في الليلة دي ما حصلش حاجة تاني. وجه اليوم التاني واليوم مشي عادي جدا ولا اي حاجة غريبة حصلت. وعلى الساعة 2 بالليل ابويا وامي واخواتي دخلوا يناموا كالعادة، وانا كالمعتاد قعدت لوحدي جنب الشباك. كنت ماسك التليفون في ايدي وفتح واحدة من المنصات، وطبعا بيعدي فيديو عليه اغاني ويجي فيديو تاني، ومفيش شوية كده واسمع نفس التخبيط. فبرقت واتصدمت وقلت: مين اللي بيخبط يعني؟ ببص على الشيش بتاع الشباك وتحديدا على حتة صغيرة كده كانت مكسورة فيه، لقيت عين بتبص من الحتة دي. يا ساتر على كم الرعب اللي دب في قلبي. عين كبيرة بشرية بتبص عليا وانا قاعد في بيتي. فمديت ايدي تحت المخدة وشديت ببطء الشيء اللي بدافع بيه عن نفسي، وقمت مشيت وانا مرعوب ومركز على الشباك. والعين دي لسه كانت عمالة تبص عليا ومبرقة جدا. وقتها انا كنت خلاص عند الباب، ففتحته بسرعة وطلعت جري بره البيت وانا موجه نظري عند الشباك. ولكن الصادم والغريب اني ما لقيتش اي حد. بصيت حوالين البيت زي المجنون وبرضه ما لقيتش حد. فالشيطان هنا بدأ يلعب في دماغي ويقول لي ان اللي بيعمل كده حد من جيراني اللي حواليا.
وبالتحديد شككني في شخص كده كنت عامل مشكلة معاه من زمان، فقلت اكيد هو اللي بيعمل كده. فاتعصبت جدا ولسه هندهله واشتم، لقيت الشباك بيرزع. فبصيت له كده وانا مرعوب ومصدوم وما كنتش فاهم في ايه. انا قافل باب الشقه وانا طالع، فمستحيل حد يكون دخل من ورايا وهو اللي بيعمل كده. وبعدين انا بفكر في ايه اصلا، ده انا واقف قدام الباب من ساعه ما خرجت. وبدا الترزيع يزيد اكتر، وفجاه لقيت الشباك بيتفتح. وقتها انا قلبي وقع حرفيا في رجلي، ولكن ببص كده لقيت امي هي اللي ورا الشباك، وكانت مستغربه وبتقول لي انت بترزع على الشباك ليه يا محمد؟ هو انت طلعت بره ونسيت المفتاح جوه وعايز حد يفتح لك يعني؟ طيب حتى لو ليه ما خبطتش على الباب، اشمعنى الشباك؟ بلعت ريقي بالعافيه وقلت لها افتحي يا امي بسرعه. فتحت ودخلت جري على البيت. وقتها امي فتحت لي وهي مستغربه وسالتني في ايه مالك؟ قلت لها ولا اي حاجه يا ماما، انا تمام. بقول لها كده وانا عمال بنهج وبعرق من الخوف. فقالت لي متاكد يا ابني انك كويس؟ قلت لها ايوه. فقالت لي طيب تصبح على خير. فقبل ما تدخل قلت لها استني وقفي بس معايا على ما اقفل الشباك. امي هنا بصت لي وبدات تفهم اللي بيحصل، وقالت لي ماشي يا محمد استعاذ بالله وانا واقفه معاك اهو. بصيت لها وعرفت انها فهمت. طلعت ايدي لبره علشان اشد الشيش، اقسم لك بالله فضلت اصرخ. انا حسيت ان في صوابع حسست على ايدي بالمنظر ده، ففضلت اصرخ وشديت نفسي لجوه ووقعت على الارض. امي وقتها جريت عليا وهي مخضوضه وفضلت تنادي على والدي علشان تصحيه، وصحي بالفعل وسال في ايه. فحكيت له وقتها وانا مرعوب على كل اللي حصل، بدايه من التخبيط على الشباك وصولا للاحساس اللي حسيته. فوالدي وقف وقتها عند الشباك وفضل يقرا قران، وشد الشباك وبدا يقفله، ولكن صوته في القرآن بدأ يترعش وبان عليه علامات الخوف. ولما سألته قال لي إن هو كمان حس إن في حد بيمسك إيده، وقال لي يا ابني أنت مش هتنام النهاردة في الأوضة دي، تعال نام معانا جوه. وتاني يوم والدي راح لشيخ وحكى له. الشيخ وقتها قال له ما تقلقش، واداله ازازه كده وقال له رش منها عند الشباك. لو الجن ده جن وحش مستحيل يجي تاني، ولكن لو رجع فده جن طيب ومسلم، ما تقلقش. وبالفعل والدي عمل كده ورش عند الشباك، وقعد معايا هو وامي لحد بالليل، وخلال الوقت ده ما حصلش اي حاجه. فهنا كلنا اطمنا وفكرنا ان خلاص، ودخل والدي ووالدتي علشان يناموا. ولكن بمجرد ما دخلوا بدأ الخبط. بس المره دي ما كنتش خايف ابدا، لان الجن اتكلم وقال لي حاجات غريبه جدا، وعرفت هو جالنا مخصوص ليه. وانت كمان هتعرف، ولكن في حلقات جاية. يعني لحد هنا بتنتهي القصة وبينتهي معاها فيديو النهاردة. لو عجبتك ما تنساش اللايك والاشتراك. كان معاكم عبد العزيز او ملك الليل، في امان الله.